السلام عليكم متابعينا الكرام، ومرحبا بكم إلى هذا الفيديو الجديد، والذي سنطلعكم من خلاله على أبرز توقعات الحالة الجوية في الجزائر لثلاث أيام المقبلة، بداية من يوم الأحد وإلى غاية يوم الثلاثاء. إذا وعلى ما يبدو فالحالة الجوية قوية وتستحق المتابعة بالنظر لتمركز منخفض جوي قطبي وبارد غرب حوض المتوسط وشمال الجزائر يدور حول نفسه وعكس عقارب الساعة، مما يجعل كل المناطق الشمالية للوطن معرضة لأن يمسها هذا المنخفض الجوي المحمل برياح جد قوية، والذي سيعمل على اضطراب تقريبا في كافة الشريط الساحلي الممتد من عنابة إلى غاية وهران، مع احتمال أن نشهد تساقطات مطرية فوق المعدل وكذا تساقطات ثلجية خاصة على مرتفعات البيض يوم غد الأحد. وحاليا ما تشير إليها النماذج هو تمركز جزء من هذا المنخفض الجوي بغرب الجزائر، قد ينتقل تدريجيا نحو الوسط خلال أمسية وظاهرة يوم الأحد. يوم الثلاثاء سيعود بقوة هذا الاضطراب الجوي للمناطق الشمالية الوسطى وحتى الشرقية للوطن بتساقطات مطرية غزيرة وكذا تساقط للبرد وحتى الثلوج ستكون حاضرة يوم الثلاثاء بمرتفعات باتنا، وكذا الأمطار ستكون غزيرة خاصة بالسواحل الممتدة من سواحل ولاية بجاية إلى غاية العاصمة. وهناك سلسلة من الاضطرابات الجوية ستستمر تقريبا إلى غاية نهاية هذا الأسبوع كأقل تقدير. وفي الأخير أريد أن أنوه لأمر جد مهم، وهو أن هذا المنخفض الجوي المصحوب بتيارات باردة سينتقل بشكل دوري بين مناطق شمال الجزائر الغربية والوسطى وحتى الشرقية. وفي الأخير نسأل الله الغيث النافع للبلاد والعباد، ويبقى العلم لله وحده.